بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا نبينا شفينا يا حبيبنا يا مولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد اللهم يا نور تنورت بالنور يا نور في نورك يا نور اللهم بارك علينا وارفعنا بإلينا يا رؤوف لبيك وارحم لبيك واجم لبيك وأكرمنا الله باسبا في القبور اللهم ارزقنا خير الدين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم كما رب ارحمهما كما ربياني صغيرا